وحق الرب العظيم يجحشون رعينا والله يشعينا قسما بالله. راك الحشار مود المنبر اخويا نتمناو اخويا انت تشوفو ديرو مجهود تسولو دوك الناس كلهم اخويا الشباب هادو عارهم علامن واش هما غتحاسبوش علينا؟ راه حنا راعية ديالكم ها انتوما غتحوطو ما باغين والو يكذب لك كذاب راه ما باغين والو اخويا راه بغينا وظيفة البنادم يخدم فيها وبلاصة فين يسكن. هذا هو شوف الحلم ديال اي واحد هنايا ونتحداك كنعرف فيهم حتى واحد غتسولو شوف توفر ليه خدمة نقولو حنا بربعة الاف درهم والله يا خويا ما يهرب من هاد البلاد يلاه والله ترى بلادنا زوينة ترى ماشي ما كنحملوش المغرب ترى المغرب اصاحبي راه كبرنا فيه راه بلادنا هادي. بكل حزن وأسى نشاهد شبابا يركبون أمواج البحر هاربين من وطنهم الذي لم يحقق لهم أحلامهم يتحدون الأمواج القاسية ويسبحون نحو إسبانيا بحثا عن حياة كريمة ومستقبل أفضل كل ضربة من ذراعهم في الماء تحمل معها آمالا مكسورة وذكريات تركوها وراءهم خلفهم وطن أحبوا لكن لم يجدوا فيه فرصا تكفيهم كل خطوة في هذا الرحيل تحمل في طياتها ألم الفراق وصعوبة القرار بقلوب حزينة نرى شبابا تركوا أحلامهم عائمة بين أمواج البحر.